دونك السلام عليكم. في التجربة هادي نحاولو نصاوبو واحد الانيماسيون اللي بحال غنصاوبو تجربة، ولكن هي غير محاكاة، تسمى انيماسيون. دونك انيماسيون غناخدو تاع دوزاج دون باز فور افيك اون اسيد فور اون اسيد فور. دونك لا باز مع لاسيد دوزاج. قلنا دائما بالنسبه او نيفو دو بكالوريا اغلبيه تاع لي زيكزيرسيس تاع دوزاج يكون فيهم اسيد افيك باز. وغناخدو هنايا هاد السائل اللي بالزرق، سوليسيون تيتري. دونك هاد السوليسيون هو اللي غادي نستعملو، غنضيفو عليه اون اوتر سوليسيون اللي كيتسمى سوليسيون تيترون. الوغ غادي نخدمو بعد هاد التجربه هادي. دونك اولا سوليسيون ديال اللي بزاف بي اش تاعو 13، سادي غدا هو لا باز لا كونسونطراسيون ديالها 0.5 والفوليوم ديالها هو 20 مليلتر. دونك غادي نضيف ليه، غادي نبقى نضيف ليه لاسيد تاعي، هو هذا اللي اللون تاعو صفر اللي كاين في هاد البيغيت. اوكي، لي بيغيت هذا سميتها بيغيت دو مهر. دونك غنبدا نضيف تدريجيا، دونك كل مره كنضيف كندون هاد لي فالور في هاد الغراف اللي عندي هنايا. الغراف كيعطيني لا فالور فيرسي نتاع في ديال لاسيد، وهنا عندي البي اش، يعني البي اش اون فونكسيون دو في ا ديال لاسيد. الوغ دونك غادي نحاولو نضيفو، نديماغيو ليكسبيريونس. دونك اون فوا نورك لا ديماغي غيعطيني لي فالور هنايا ديريكتومون، كيحسب لي فالور نتاع البي اش على كل فوليوم ضفت. دونك هنا غنزيدو مثلا بواحد، كل مره غادي نضيف واحد القيمه معينه. دونك عيطيني لا كوردو ديجا. دونك هادو هما لي فالور. دونك كل مره كنفيرسي كما كتلاحظوا هاد الغوبيني هنايا، هنا كينزل لاسيد ديالي لا باز، وهنا كيطرا التفاعل. ديجا كيكون واحد لاجيتاتور باش يسرع ليا التفاعل هذا. دونك قلنا هاد التجربه تاع الدوزاج اللي هنايا فحنا كنتبعوا فيها لا فارياسيون ديال البي اش. هنا هذا اللي هنايا الميليو سوليسيون ولا بالصفر، سيتادير راه لا باز اختفات. يعني ممكن نعرف انا ليطا ديكيفالونس نعرفها غير باللون. اوكي، مي حنا غنصاوبو الغراف حيت هذه خدمه تاع البكالوريا. دونك غنحاولوا نصاوبو الغراف ومنو نعرفوا ليطا ديكيفالونس. مي ممكن نحددها غير بالالوان بيان سور، ملي كيختفي الازرق ويدخل الاصفر سادير راني فت ديك الساعات ليطا ديكيفالونس. دونك فوالا لا كورب كيجيني بهذا الشكل هذا. هنا في الاول الميليو تيكون بازيك حيت كان عندي اون باز، ابخي كيولي اسيد حيت اصلا ابخي كتختفي ديك لا باز كيبقى لي غير لاسيد اللي كنت كنضيف. دونك هذا دونك لا سهله التجربه فوالا. دونك البيغ دو مهر اللي كنت كنضيف هنا ديجا خوات. دونك بما انا خوات يعني انا اصلا فت ليطا ديكيفالونس، و بي اش ليطا فينال هو 0.8. انا كيهمني من هاد ليكزيرسيس ولا من هاد المانيبيولاسيون ونعرف ليطا ديكيفالونس، يعني نعرف شحال هو في بي ا ليكيفالونس اللي ضفت، ولا في ديال لاسيد في هاد الحاله هادي حيت كنت كنضيف لاسيد في ا ليكيفالونس، ونعرف بي اش ا ليكيفالونس. دونك في هاد الحاله هادي خصنا نحبسو بعدا اولا التجربه، وخصنا نصاوبو اون فا تراسي لي طونجونت. دونك عندنا هذا هو لا كورب هو اللي بزرق. دونك لي طونجونت هما هادو كاين دو. دونك هاد النقطه الاولى هي اللي الزرق خصها تكون مع طونجونت مع هاد او نيفو ديال هاد البلاصه هادي، و بي كذلك طونجونت على المكان هذا.
دونك العمودي البيربونديكولير على هاد لي دو طونجونت الميليو تاعو غادي يتقاطع مع فهاد النقطة هادي. دونك هاد النقطة اللي عندنا هنايا لابسيس ديالها هو في ا ليكيفالونس، ولوغداني ديالها هو البي اش ليكيفالونس. دونك تقريبا غتجينا هنايا واحد بين 6 و 8 تجي واحد 7 بي اش تساوي 7. هنا غتجينا تقريبا شي المهم ما وصلش ل 11 غتكون شي 10.9. دونك هادي هي ليكسبيريونس، هادي هي التجربة. هاد ليكسبيريونس فهي مهمة، كتخدم في بزاف ديال المجالات، واي مجال مشيتي ليه ضروري في التي بي تاع الشيمي كدير هاد التجربة هادي.